أطفال شمال غزة يعانون من سوء التغذية بسبب المجاعة المستمرة منذ أكثر من 10 أشهر في شمال غزة. لذا نحن اليوم في شمال غزة وفي جمعية الخدمة سنوزع حليب على أطفال شمال غزة، محاولين أن نخفف من أثر المجاعة المنتشرة في شمال غزة. هنا من وسط الدمار، من وسط شمال قطاع غزة، كل الشكر للمتبرعين وشكرا للخدمة. كيف حالك؟ الله يعطيك العافية. هذه هدية من جمعية اسمها جمعية الخدمة. كيف حالك؟ ايش اخبارك؟ هذه هدية إلها مقدمة من جمعية اسمها جمعية الخدمة. الله يبارك فيك. حياك الله.